من البينات أيها المؤمنون التي دل عليها القرآن أن الجنة أعظم وعد آتاه الله عز وجل عباده. قال الله: كان على ربك وعدا مسؤولا. ما معنى مسؤولا؟ أمران: في الدنيا يسألون ربهم أن يدخلهم الجنة، اللهم أدخلنا الجنة. وفي الآخرة إذا لقوا الله سألوا الله ما وعدوه: أنت وعدتنا يا ربنا إن آمنا بك أن تدخلنا الجنة. وربنا يقول: ولا يظلم ربك أحدا. يحشر الناس حفاة عراه غير ممولين، أي ليس معهم من عرض الدنيا شيء، على أرض بيضاء نقية لم يعصى الله فيها طرفة عين. أرض لم يعصى الله فيها يأتي الله عندها ليفصل بين خلقه. أما أرضنا هذه فقد ملئت بالفجور والمعاصي منذ آدم إلى أن تقوم الساعة. ولهذا يقول الله: يوم تبدل الأرض غير الأرض. ثم يأتي الجبار جل جلاله مجيئا يليق بجلاله وعظمته. هو قال ذلك في كتابه: وجاء ربك والملك صفا صفا. وقال: ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن. فيحشر الناس لا يلتمسون شيئا أعظم من الماء عطشا، فترد كل أمة على حوض نبيها. أوردني الله وإياكم حوض نبينا صلى الله عليه وسلم. يعطى كل أحد نور. أنت الآن لك إخوة، لك قرابة، لك جيران، قد استقر في ذهنك أنهم محال أن يكونوا جميعا على حال واحدة في الطاعة. كذلك بما أنهم مختلفون في أحوالهم في الطاعة في الدنيا، هم مختلفون يوم القيامة إذا وردوا على الله. ينصب الصراط على ظهراني جهنم يمر عليه الخلق، ودعاء النبيين: اللهم سلم سلم. يمر كل أحد على قدر عمله. والله إن الذين اليوم يتسابقون إلى الصف الأول إن خلصت نياتهم لله هؤلاء أسرع الناس عبورا على الصراط. من وقع في قلبه الخوف من الله، عظم أمر الله ونهيه، هذا من أكثر الناس عبورا للصراط. من وقع في قلبه البعد عن الظلم، لا يوجد أحد في الآخرة يطالبه بمظلمة، فهو يمشي على الصراط آمنا مدحضة مزلة. يقول صلى الله عليه وسلم: قيل للإمام أحمد: متى يستريح المؤمن؟ قال: حين يخلف صراط جهنم وراء ظهره. حين يخلف صراط جهنم وراء ظهره. لا يستريح مؤمن حتى يترك هذا الصراط وراءه، فإذا تركه وراءه أصلا لا يخلص من الصراط إلا من كتب الله له أن يدخل الجنة. فيأتي بعض أهل الطاعات أهل الإيمان على قنطرة، والقنطرة في منتهى الصراط، هل هي في ممتدة مع الجسر نفسه أو منفكة عنه؟ بكل قال العلماء، لكنهم يحبسون فينزع ما في قلوبهم من غل إن كان بين بعضهم وبعض شيء في الدنيا، ثم يفدون على الجنة، لكنهم يجدون أبوابها مغلقة. فيأتون أباهم آدم: يا أبانا استفتح لنا باب الجنة. فيقول: هل أخرجكم من الجنة إلا خطيئة أبيكم؟ فيأتي نبينا صلى الله عليه وسلم فيقول: أنا لها. فيقرأ باب الجنة فيقول له الخازن: أمرت ألا أفتح لأحد قبلك. فيفتح بابها ويدخلها صلى الله عليه وسلم، والأنبياء بعده، ثم الصالحون الأمثل فالأمثل. قال الله: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. عندما يمن الله عليك وتقرأ هذه الآية: وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وحده
تمنى من الله أن تكون ممن يقولها يوم القيامة. اللهم إن لم نكن أهلا لأن ترحمنا فإن رحمتك أهل لأن تسعنا. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. فتن الدنيا لا تنتهي، شهوات وشبهات وأمور أخر أكثر من ذلك أو أقل، المعين عليها الله. أخلصوا لله بالسرائر، أكثروا من الصلاة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: عبادة في زمن الهرج كهجرة إلي. استعينوا بربكم، الزموا جماعة المسلمين، فليلن بعضنا لبعض. كل هذا وما شابهه من الحق معين على دخول جنات النعيم.